هلو حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ طبعا اعذروني شوية مريضه. المهم، اشتريت من الامازون اكياس مال ضغط، اتوقع هيجي اسمها، تخلون الملابس بيها وتستخدمون المكنسة الكهربائية وتسحبون الهواء اللي بالكيس، ويصير حجم الكيس يصير 80% أصغر من الطبيعي. خليكم وياي وحتى تشوفون شلون راح استخدمه. هاي اول مرة الي. وروحوا على قناتي باليوتيوب، راح اخلي الرابط مال امازون اللي اشتريت منه هاي الاكياس. وسالت زيد، قال لي موجودة بالعراق هماتين، يعني اكيد اذا تشوفون بيجات بالعراق اكيد موجود بيها هذه النوعية من الاكياس. يلا خليكم وياي. ذني هن المفروض على أساس تحطون الأغراض بيهن وتستخدمون المكنسة الكهربائية ويسحب الهواء كله. يعني حتى تشوفون مكتوب before و after. فخليكم وياي، راح أجرب وأشوف صدق هالحكي لو كذب، لأن بعدني ما مقتنعة. okay، طلع بيها ست اكياسة، وهنا هاي اتوقع احنا نسحب الهواء منه، وبيها pump هماتين. طبعا هذا اشتريته من امازون، وهذني ما اعرف شنو هن، بس راح احاول اجرب واشوف. ايه، هسه خليت هواية، ما احكي لكم، يعني يمكن هنا اكو 20 فستان. حاولت قد ما كان اخلي، وكان اكو هنا مكتوب stop، فحاولت، بس من شوية سديته اجاني لي قدام. okay، وهسه راح استخدم اول شي هاي ال pump اللي هي اجتي وياه، اشوف شلون تصير، واذا ما ادري، يعني اذا ما هاي، عود اجرب بالمكناسة الكهربائية اللي عندي. شوية صعب التصوير ويا الترتيب والهاي. راح احاول من يرجع زيد من الشغل اخليه هو يسوي واهم كيس يعبيه على مود انا اقدر اصوره. okay، جربت بهاي ال pump اللي اجتي هي ويا الاكياسة، ما فاد، يعني يطول كلش، فراح اجرب بالمكناسة الكهربائية واشوف شلون تصير. okay، يلا، here goes nothing. wow، لا، مستحيل، impossible. okay، خل اسده. روني طفيت الكاميرا بالغلط، بس wow، oh my god، شوفوا، مستحيل. I am so happy. لا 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 لا، عجبني كلش كلش. يعني شوفوا الفرق بين ال space. okay، definitely راح اشتري بعد. اصلا اسمه space saver، وعندكم هنا طريقة الاستخدام، بس هي كلش سهلة. يعني فتحت الچيس، حطيت الغراض اللي اريدها، سديت الچيس، جبت المكناسة، سحبت الهواء، قبغته، و that's it. يعني هاي هي. ايوه، هذا واحد ثاني هماتين سويته، بس اريد اراويكم الفرق بين هذا، ما ادري اذا واضح لو لا، وبين هذا. زين، يلا خلينا نسوي مرة ثانية. طبعا دودو بعد خلاص قامت تبكي. فد شي روعة روعة. okay، هاي هسه space saving، خلص، بعد ما يحتاج هواية ياخذ مجال بالمخزن. تمام، يلا حبايبي، اجى زيد وراح اخليه يسوي واحد قدامكم. هذا انا ترسته، حطيت فيه هدوم دودو كلها. بعد بعد، كمل، اتوقع بيه بعد. اي، يلا يلا قبغه. amazing، حلو مو؟ طبعا هاي اثار نرجيله لما زيد يوقع الجمر، على الجمر لو بمشي حفا. هاي بالاخير هيك حطيتهم بالمخزن. يعني ايش قد حلو، تدرون هاي غراض اثنين كناتير مليانة وسعا بس بهذني الخمسة، خمسة مو واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ايه، وخليتهم بالمخزن. أنصحكم تشترون منه من الأمازون، يجنن.